बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। हक की फतह और बातिल की शिकस्त के लिए वजीफा। तवज्जो से सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल इन्ना रब्बी यक़ज़िफ़ु बिल्हक़्क़ि अल्लामुल ग़ुयूब। कुल जाअल हक़्क़ु व मा युब्दिउल बातिलु व मा युईद। कुल इन्ना रब्बी यक़ज़िफ़ु बिल्हक़्क़ि अल्लामुल ग़ुयूब। कुल जाअल हक़्क़ु व मा युब्दिउल बातिलु व मा युईद। कुल इन्ना रब्बी यक़ज़िफ़ु बिल्हक़्क़ि अल्लामुल ग़ुयूब। कुल जाअल हक़्क़ु व मा युब्दिउल बातिलु व मा युईद। फ़तवक्कल अलल्लाह इन्नका अलल हक़्क़िल मुबीन। فتوكل على الله إنك على الحق المبين فتوكل على الله إنك على الحق المبين ومن يتوكل على الله فهو حسبه ومن يتوكل على الله فهو حسبه ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره إن الله بالغ أمره إن الله بالغ أمره ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب فهم لا ينطقون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يعقلون وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم तेरे रब की बात सच्चाई, इंसाफ और एतदाल के लिहाज से कामिल है। इसके कलाम का कोई बदलने वाला नहीं और वही सुनने वाला है, जानने वाला है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।